لو انت عاوز تركب اي مواصلة في القاهرة الكبرى، انا هقولك تركب ايه في القاهرة واي مواصلة. لو انت عاوز تروح مدينة بدر، من ميدان رمسيس امام مسجد الفتح، هتركب ايه؟ انا هقولك تركب ايه. اركب اتوبيس رقم 1000 1023، او ميني باص واحد، او 3 ستات. ميني باص 3 ستات. ميني باص 3 ستات ده بيروح التحرير، بيجي من التحرير. ميني باص واحد بيركن قدام مستشفى التأمين الصحي بتاعت ناصر، او ايه، مستشفى ناصر. اتوبيس 1023 بيجي من احمد حلمي، وده موقفه احمد حلمي. هنعرف دلوقتي مع بعض الخطوط او خط سيرهم التلاتة ايه. هنشرحهم حالا دلوقتي. في اتوبيس 1023 من قدام مسجد الفتح اهو، بيجي من احمد حلمي، يجي هنا عند مسجد الفتح. بيمشي ازاي بقى الاتوبيس؟ رمسيس، غمرة، الدمرداش، العباسية، المالية، نادي السكة، جامعة الازهر، رابعة، اول عباس، اول مكرم، النادي الاهلي، سيتي ستارز، الماظة، كيلو 4.5. يمشي في طريق السويس على طول، ويخش بوابات الشروق، 1 و2 و3 ومدينتي. وبعد كده بيخش مدينة بدر، اللي هي عند الخزان. وبرضه هو لما بيرجع برضه بيرجع من نفس الطريق، وهو اتوبيس واحد بس من احمد حلمي لمدينة بدر، وفي معاه ميني باص برضه من احمد حلمي، بس بيركن عند عيادة ناصر، ده رقم واحد. وفي 3 ستات بيروح التحرير بدر، نفس برضو الخط ونفس الطريق. التلات اتوبيس واتنين ميني باص. وفي ساعات بيجي اتوبيس كبير برضو رقم واحد، بس طبعا ده مش تبع الحكومة، لكن 1023 ده تبع هيئة النقل العام وتبع الحكومة. وساعات بيجي منه مكيف ب 18 جنيه، وساعات بيجي منه عادة. هم دول. والباص رقم واحد تبع الجهاز بتاع بدر، و3 ستات برضو تبع الجهاز بدر، بيجوا واحد بيجي رمسيس، واحد بيجي ايه، التحرير. اما الاتوبيس الكبير ده من احمد حلمي، ساعات بيجي مكيف وبيجي عادة. المكيف نفس الثمن العادة، عشان الطريق طويل، وبدر قريبة من العاصمة الإدارية وقريبة من السويس. شكرا على حسن استماعكم، وما تنسناش تدعمونا باللايك والشير وتفعلوا الجرس. وأي حد عاوز حاجة في التعليقات أنا هرد عليها، أو أي مواصلة أو رايح في أي حتة. شكرا.